بلال واش راك خويا؟ والله لاباس الحمد لله. بخير؟ والله الحمد خويا لله. العزيز خويا صافا لاباس. بلال اليوم جيناك المقر تاعك. مرحبا بكم. هو بلال واحد من الناس اللي يعتني بالحيوانات الاليفه سي صافي. فوالا. قول لي اكزاكت واش يدير بها؟ بون سبيسياليتي تواليتور. المعنى المعنى تواليتور بالعربيه هي تنظيف وقص شعر الكلاب بالعربيه صح. هذه. و شغل سينيفيكاسيون تاعها سي ليجيان اون جينيرال. هاد جونغ العفسه كاينه تكزيستي سا اكزيست. هنا في الجزائر قليله، هنا ما يبدا ديفلوبا شغل هنا في الجزائر راك تعرف ما عندناش ثقافه بزاف تاع لي زانيمو وكذا، مي الحمد لله شغل بدا تكزيستي هاد العفسه. قول لي بلال هادوما تاعك تعمل لا هذه تاعي ان كليون وهذه تاعي. يعني قول لي يجيوك دي كليون هكا بيان سور الحمد لله بيان يعطيو سور. الكلاب تاعهم كاين باسكو شغل يفيدوهم شغل بريميرمون اون كوب، دوزيامون شغل كاين ديكوفريو دي بالي دي يعني بلي. هادوما راح نشوفهم كاع اليوم بلال. بيان أنا سور، ماذا بيا إن شاء الله. نتعلم مع خويا واش راهو يدير. مرحبا بك خويا، تفضلوا تفضل بلال. خويا. انت مرحبا. تاني تفضل. بون هنايا راك تشوف كيما راك تشوف ماتيريال كذا الحمد لله. يعني هنا وين يخدم بلال. فوالا اكزاكت. صح قول لي بلال الحاجه الاولى اللي ديرها شنو هي؟ الحاجه الاولى نحطها فوق طابله. بما نبدا. نبدا بالصغيره هذه. بسم الله. بسم الله. هلا هنا لازم شغل باش ما تستريسيش، ما شغل لازم كاريسيها هكذا باش يجيو دي شيان ستريسون بزاف. داكور. يعني انت كيفاش كل واحد فاش تعامل معاه؟ بيان سور كاين دي شيان اغريسيف، كاين دي شيان قول لي النوع ستريسون. تاع لي شيان اللي تتعامل بور لو مومون شغل كاع الانواع. مام الكبار هذو. كبار مي جينيرالمون الاسكي شغل ان بيرجي كيما الفوقاني ما يقدرش تواليتور، ما كاينش كيفاش نتواليتيه امبوسيبل، ما عندوش دي بوال. داكور فهمتك. دونك صح الحاجه الاولى الحاجه الاولى نربطوها. بعد يجي البروساج. هذا البروساج تقدر تقول 90% من الخدمه. 90% يعني هذا هو صح. بيان سور. بصح قول لي كيفاش يخليك الكلب هذا تخدم معاه هكا؟ لازم يوالف باش كاين دي كلاب اجيتي بزاف، كاين على حسب كيكون زعما والف من الصغر يتواليتي تسمى شغل يجيه سهله. خلاص، سي بون، بيان سور يوالف. داكور. كيما هذه شويه صغيره تسمى اجيتي شويه. راك تشوفها تحب تلعب. شحال تاخذ لك وقت هذه بلال؟ انفيرون 2 h 3 على حسب لاطاي تاع الكلب وعلى حسب ليطا تاعو وعلى حسب الى عنده بزاف دي نو وعلى حسب خدمه وعلى حسب لاكو. اول ماشي ساهل. بيان سور باسكو يا ترو ديتاب. فوالا هكذا كملنا نحينا شغل لي بوال مور لي غونو مازال ما حناش لي بتي نو هذوك تسمى شغل نحينا الكبير. دوكا اللي طاب دوزيام ايطاب فوالا. هنا نديرو لها اون كوب اون بتيت كوب ماغري ما عندهاش بزاف لي نو هكذا تسمى نديرو لها اون كوب شغل نديكاجيو لها. يعني ميم لاكوب تاع لي شيان تخدمها. بيان سور ما عندك دي كوب هكا بيان سور تخدمها. ماشي دي كوب، هي شاك شيان يخرج عليه اون كوب تخرج عليه اون كوب. اوكي. وهي دو بريفيرونس كاين دي شيان يجوا بزاف دي نو بزاف عندهم دي بوالمون، هي دو بريفيرونس مون جو كونساي شغل تونط كومبليتمون شغل نعطي لهم كونساي لي كليون كي يجيني نعطي لهم كونساي نقول له فوالا جو تو دون اون كوب هذه شغل نخير لك وانت على كيما تحب انت. وحدك بلال شغل وحدي. لا لا الحمد وحدي. خد بالك يجيني. لا الحمد لله. معليش اصبر كمل شويه. هيا راح فوالا.
بون بلال قلنا بيان سور درنا لها اون كوب، درنا ديغاجينا لها لي زيو، يعني درنا كاينه ديفيرونس بارابور بيان سور بيان سور. لو كليون ماش دومونداش اون كوب شغل كور بزاف، دوموندا اون بتيت كوب pour dégager les œufs parce que dégager les œufs et les chiens deviennent agressifs. شغل كي يكونوا لي زو بزاف مغطيين على الشعر يولوا اغريسيف. وشنو المشاهد لازم يعرف حاجه برك انه بلال خدا وقت طويل باش بيان سور بيان سور بيان سور باش وصل لهذه النتيجه. بيان سور. بلال وين نروحوا دوكا؟ دوكا لا دوش، دوكا ان بان. نشمخوا قول لي. ان بان. شنو نحب فيستا. ماشي مشكل. بون ليدي هذه خدمت انا مع ان بروش ليا بروش دو فامي، خدمت مع فيتيرينير كان خاصو تواليتور، خدمت مع تواليتور. بعدها قلت شغل علاش ما نفتحش اونتربريز وحدي، شغل قلت نفتح ان بتي صالون وحدي. هكذا بديتها بلو كود بوس تاع مي زامي تاع ما فامي وفتحتها. بون كيما هنا نستعملوا برودوي تاع القطران، انا جو بريفير جو لو كونساي شغل هذا باسكو ديجا اونتي بوس اونتي تاع كي يكون عنده كلب دي شامبينيون في لابو تاعو تسمى شغل مليح ليه، هذا كونساي. وهذا بلال؟ هذا يرشح نورمال. يعني هذا وهنا. بيان سور. عندي ميساج ندوزو، جيمري بيان شغل يتهلاو في كلابهم اكثر باسكو جاوني دي كا تري غراف، شغل جيمري بيان او موان هي دي كونسيي او موان اون فوا بار سيمين ان بروساج كومبلي و ان تواليتور اون فوا بار سيزون ا بو بري. أنا مهدي مربي غوتشي. بون بوغ لو تواليتاج كيما أنا نقرا دوكو ما عنديش بزاف الوقت باش نلتابيها، بريفير نجيبها هنا عند بيلي تواليتاج il s'en occupe، عنده خدمة مليحة، نروح دايما ساتيسفي، نجوز نعطيها له نعاود نروح يعطيني وقت، قال دون 2 زور ولا نولي عنده نريكوبيريها تكون بروبر تريح مليح ناشفة. بون بلال وي خويا. كيف لقينا لها فوالا تاعها نيتواياج دي زوغي دي زيو، نيتواياج نحينا لي غريف تاعها. دوش. فوالا اون بتيت دوش ان بان ان شامبوان سبيسيال بور بوال بلونش و ان شامبوان سبيسيال بور لي انتي بوس و انتي بارازيتور. دونك هادو كاع دي برودوي بيان سور بيان سور بيان سور سي دي سوان. غوتشي ياك. فوالا غوتشي. كما شفتوا معنا مشاهدينا هذيك لو ريزلتا فينال
بون هذه الكلبه كيفاش كانت كيفاش ولات واش راح نقول لكم. الى هنا وصلنا الى نهايه العدد تاعنا اليوم. نتمنى انه تكونوا استفدتوا معنا وتعلمنا من التجربه هذه، وين حتى الكلب لازم له نظافه ولازم له نقاء. انا نبقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم. سلام.